Talk with the flowers, talk with me for hours. Tell me all the مرحبا بكم مرة ثانية، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم طلعتنا اني استاذ حسين، هذا صديقي، صديق الصدوق هذا. هسه احنا راح نروح نسوي تجديف بالقارب. Yeah, kayak. Kayaking. انا دائما اقول لهم للعالم تعالوا علي وانا ابد جاي له. انت ابد ما جاي له؟ ابد ما جاي له. ما شاء الله عليك، يعطي العالم نصائح وهو ما يروح. وصلنا المكان، راح ناخذ القوارب بيه، قوارب صغار اي يعني. مكان كلش حلو هنا، دائما اجي هنا، عندي بيه اشتراك وياهم، وهسه لازم اجدد الاشتراك مالتي، دزوا لي رساله هم. هذا المكان وصلنا له، مكان كلش حلو، اسم المكان Ipswich River Watershed Association. وضعية هنا تخدم نفسك بنفسك، لازم تجي هنا تاخذ نجار انت بنفسك. خذ لك واحدة عليها، خذ اثنين. هسه تمام، لبسنا هذه، بس وضعية تخدم نفسك بنفسك حلوة، انا تعجبني، انا احب هيك شيء، اخدم نفسك بنفسك، انا اخذ هذه. هاي منطقة ابسويتش معروفة بال river مالتها اللي هو النهر مالتها، النهر كلش طويل، نهرها يمتد من منطقة جلوستر إلى منطقة قريب بوسطن، يعني جنوب ماساتشوستس، الولاية اللي احنا عايشين بها. استاذ. هلا عيني هلا. كيف تحس الآن؟ ما هو الإحساس؟ شلونك؟ اخبارك؟ الحمد لله كله تمام. صحتك، احوالك؟ ايه، حنروح نجذف استاذ. هسه لازم ناخذ واحدة من القوارب. دائما اول البرتقاليات ماخذيها، انا دائما عندي برتقالي استخدمه، الخضراء زينه. الافندي اختار الاحمر هذا الصغير، واني هذا الاخضر بالواحد، اي هو هذا. Yes، هذا لإلي، بس لازم اجيب هذا هناك. ميرسي لإلك. شو هيدا؟ يلا انطلق. What are you doing? No، خليه بنص هذه، ايش فيك انت؟ تريد توقع؟ سالمين. يلا اركب. هسه تمام. How y'all doing? That looks cool. Oh yeah. Is it safe? Oh yeah. I hope so. الاجواء هنا هدوء، حسين اختفى ما ادري وين راح. خلصنا جولتنا ويا القوارب، هسه نروح نشوي، يعني كلش جوعان. وهذا الفندق اللي يطول سنة. بط يا بط اسبح بالشط، كل السمكة شبكة يميني عنها تنجي منها. يا بط يا بط. For you. That was an exercise. وهسه وصلنا لمكان اسمه Stage Fort Park، هذا المكان بجلوستر، مكان كلش حلو واسع ومفتوح. هسه كل شيء نصبنا، النار مشتغله، النرجيله هسه دا عمرها، هذا براسياتها. اوه هسه بعد فد شوي نبدي نشوي. وهاي المشاوي الزينة يابا، عاشت ليادي عيني. الف عافيه. يا عيني جعت وحق النبي. ايش تحس حسين؟ بالجوع. مو؟ Yeah. هيجي هاي الدجاج واللحم، الحبشكلات، تورتيه، ما دنيا. يلا. تعال تفضلوا. هنا وخلصت الحلقة وياكم، ان شاء الله استمتعتوها، واذا عجبتكم الحلقة سووا like و subscribe. امين يا رب العالمين. استودعناكم بالخير وبالسلامه. نشوفكم ان شاء الله بالافراح. bye bye.